عدم الصعود لكأس العالم مرتين ورا بعض كان شيء محبط جدا، وخصوصا مع فشلنا على المستوى القاري في بطولات أفريقيا على مدار 11 سنة. خروج مرة ورا التانية خلانا نحس إن المنتخب هيخش في حقبة ضياع زي زمان، لكن الجوهري كان مدرك حاجة زي دي، عشان كده كان مصمم يكمل وعايز يبني جيل جديد للمنتخب، وخصوصا إنه شايف في اللعيبة اللي معاه مستقبل كويس، وما كانش ينفع يسيبهم بمجرد إنه ما تأهلش بيهم لمونديال فرنسا. حس إنه ما خدش الفرصة كاملة معاهم، ودلوقتي جاهز يعوض في أفريقيا 98. احنا لسه في سلسلة مصر وكأس العالم، وماشيين واحدة واحدة بالأحداث، وبنستعرض تاريخ منتخب مصر زي ما احنا متعودين. المهم دلوقتي تعمل لايك عشان أكيد الفيديو كده كده هيعجبك، واعمل سبسكرايب بقى عشان ال100,000 دول يبقوا 200. هات بقى مشروبك الجميل ويلا بينا نكمل حكايتنا. منتخب مصر استعد لكأس أفريقيا بوديات في أواخر سنة 97، وفي مطلع السنة الجديدة سنة 98 يعني سافر المنتخب بوركينا فاسو عشان يلعب البطولة. والحقيقة أنا عملت فيديو عنها قبل كده، بس كان مكروت شوية وقديم، والمونتاج مش أحسن حاجة، والصوت برضه مش اللي هو. فأنا إن شاء الله ناوي أعمل فيديو عن ملخص مشوار منتخبنا في البطولة دي، ويكون أفضل وبتفاصيل أكتر. المهم الجوهري غفل افريقيا كلها وراح كسب البطوله، ودي كانت مفاجاه لينا احنا كمصريين، واعتبرنا ان النجمه الرابعه دي تعويض عن الاخفاقات المتتاليه في السنين اللي فاتت. ومن هنا طموحنا عالي جدا، وبقينا نفكر في كاس العالم من دلوقتي. وبرضه اتفتح لنا ابواب وتحديات جديده زي كاس القارات اللي عمرنا ما لعبناه، وعادي بقى مش هاممنا، خلاص معانا منتخب قوي من تاني وجاهزين لاي حاجه. والمميز في مكسب البطوله دي ان احنا كده صعدنا افريقيا اللي جايه سنه 2000. زمان اللي كان بيكسب افريقيا ما بيلعبش تصفيات البطوله اللي بعدها وبيصعد ليها مباشره، وعشان كده عندنا فرصه راحه كبيره من الماتشات الرسميه لمده سنه ونص تقريبا لحد كاس القارات في 99، وبعدها برضه مفيش رسميات غير في كاس افريقيا سنه 2000. يعني دي فرصه ممتازه للتحضير عشان نأدي بشكل كويس في كاس القارات وفي كاس افريقيا، وبعدها ندخل تصفيات كاس العالم واحنا جاهزين. بس طبعا لازم حاجه تيجي تعكر صفونا، ما ينفعش الحاجه الحلوه تكمل للاخر. ايه يا استاذ حمدي، هو في ايه؟ ما تقول انت في ايه؟ بنروح كاس القارات وبنقدم اداء مش مستقر، بنتعادل مع بوليفيا والمكسيك، ماشي دي ماتشات ممكن نعديها. نيجي بقى لاخر ماتش مع السعوديه بيشيلونا 5 مره واحده، وبنخرج من البطوله بفضيحه. لا هي فضيحه، مش هنجمل الخساره يعني. وللاسف بسبب كده بيتم اقاله محمود الجوهري، وتبقى البطوله التحضيريه اللي رايحين نشارك فيها من غير ضغوطات تبقى هي سبب اكبر ضغط عندنا، وتخرب المنتخب بالكامل. تم تعيين كابتن أنور سلامة بشكل مؤقت 14 يوم تقريبا لحد ما نجيب خبير أجنبي عشان يقود المنتخب في المهمات القادمة. ووقع الاختيار على المدرب الفرنسي جيرارد جيلي، والراجل جه من الدار للنار، لعب 3 ماتشات ودية بالظبط عشان يتعرف على اللعيبة، وبعدها بيسافر مع المنتخب عشان يلعب كاس أفريقيا 2000. وممكن تتفرج على ملخص مشوار منتخبنا في البطولة دي من الفيديو اللي عملته عنها قبل كده. الخروج المبكر من الأفريقية واحنا أصحاب الكاس ده خلانا ما نقتنعش بمستر جيلي، وخصوصا انه يعتبر ما قدمش اداء يشفع له، ولذلك تم اقالته على طول، ويعتبر من ضمن اسرع المديرين الفنيين اللي تم اقالتهم من منتخب مصر. طب عارف بقى جابوا مدرب مين؟ محمود الجوهري. وبعدين بقى فيلم الف مبروك اللي شغال ده، طب اتمشوه ليه من الاول؟ دي ايه العلاقه التوكسيك دي؟ بحس ان هم بيخلوا الجوهري يفصل مننا شويه ويرجع مره تانية يشتغل وهو كله باور. الفكره ان الراجل مفيش ولا مره رفض انه يدرب المنتخب، لانه هو مقتنع ان ده عمل وطني، فمش هيفرق معاه اتحاد الكوره، هو بالنسبه له بيلبي نداء الوطن. بيرجع الجوهري الحمد لله وبيجهز نفسه عشان يخوض تصفيات كاس العالم 2002 مونديال كوريا واليابان. نظام التصفيات بيتغير كل مرة زي ما احنا متعودين، فخليني اقولك التصفيات المرة دي هتبقى عاملة ازاي. في مرحلة أولى، ودي فيها المنتخبات القوية بتنزل ضرب في المنتخبات الضعيفة، بيلعبوا ماتشين ذهاب وعودة، بيتأهل منهم 25 منتخب للمرحلة النهائية، بيتقسموا بقى على 5 مجموعات، يعني كل مجموعة فيها 5 منتخبات، وزي كل مرة المركز الأول من كل مجموعة بيتأهل لكأس العالم على طول. احنا في المرحلة الأولى قابلنا موريشيوس، منتخب على قده كده، خدناهم على وشهم في الماتشين بكل سهولة. داخل كمونه والهدف الاول، ومستنيينه الناحيه الثانيه ويلفها حلوه قوي، وادي فاروق
وادي فاروق يحط الهدف الثاني. هو طارق سعيد ويلعبها مره ثانيه. وادي فاروق وادي فاروق وادي فاروق. يا سلام عليا، يا سلام على الكلام اللي انا بقوله. بقول الراجل ده بتاع الكرات العرضيه. ويلعبها لعبد اللطيف حلو قوي وطالع يغمزها عبد اللطيف لنفسه. ولو بص جول جول. ادي عبد الحليم بيقول انا كمان اهو يا كابتن جاري. وطلع يسلم عليه بيقول له انت ما وليد، يقول له انت مقعدني يا كابتن انا اهو برضه ابقى اجيبه وبفهم. اتأهلنا للمرحلة النهائية ومستنيين القرعة بقى عشان نشوف المرة دي مستخبلنا ايه. مجموعتنا لمت المغرب والجزائر والسنغال وناميبيا. ها ناميبيا عشان هريتوني تريقة في الفيديو اللي فات، ولا كأنكم مدرسين جغرافيا ودراسات اجتماعية. خلاص كلكم بقيتوا منتبهين .com مركزين .net. سلام عليك يا اخي. وكان واضح ان المجموعة دي مجموعة موت ومش هنعدي بسهولة، ده لو عدينا اصلا. ده الله يكون في عون ناميبيا، معرفش ايه اللي جابها وسط العتاولة دول. طب خلينا نبدأ ونشوف التصفيات دي بتقول ايه. نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. الجولة الأولى احنا كنا مريحين، ما هو كل جولة 4 بيلعبوا بعض وفي منتخب هيريح. احنا المرة دي كنا بره الملعب وعمالين نتفرج على الفرق وهم بياكلوا بعض. عندك الجزائر اتعادلت مع السنغال والمغرب اتعادلت مع ناميبيا. ده ايه ده؟ حتى ناميبيا طلعت مش سهلة. وبعدين بقى طب خلينا نشوف هنعمل ايه. جه ميعاد أول ماتش مع السنغال وكان على أرضهم، ولازم نحقق نتيجة كويسة في البداية على الأقل، ده عشان نقف على أرض صلبة من أولها وما ندخلش في حسابات كتير ونبقى عارفين هنتأهل إزاي. المباراة كانت مليانة تحفظ مننا ومنهم، لكن على قد كده مسكنا كورة وعملنا ماتش كويس وضيعنا فرص، منهم انفراد لحازم إمام ودي كانت أول فرصة في التصفيات تضيع. بس برضه هنقول كان الانفراد صعب فمش هنشيل حازم الليلة. وبرضه المباراة كانت ممكن تهرب مننا بس نادر السيد أنقذ مرمانا وحافظ على الشباك وقدرنا نخلص الماتش بالتعادل السلبي، ويمكن ده كان تعادل مرضي جدا. لسه في الأول وبره أرضنا وقدرنا ناخد اللي احنا عايزينه من المباراة. في نفس الجولة المغرب بتكسب الجزائر وبيكون ترتيب المجموعة بالشكل ده، وكده عرفنا ان احنا لابد نوقع المغرب في ماتشنا الجاي معاهم في مصر. وعقبال ما نوصل للجولة الثالثة دي بنلعب في السكة ماتشات تصفيات أفريقيا 2002. بنكسب في الرحلة دي 3 ماتشات قدام كوت ديفوار والسودان وليبيا، ومن هنا بنطمن على منتخبنا قوي وبنقدر ندخل ماتش المغرب بكل حماس. وكنا حاطين في دماغنا ان اكيد الماتش ده هيفرق في التأهل للمونديال في النهاية، بس نسينا حاجة مهمة. المغرب دايما عقدة لينا، فكان عندنا حتة خوف كده، بس ربنا يستر. احنا برضو فريق متكامل ومستعدين نكسب تحت اي ظرف. اصل بص كده، نادر السيد، ابراهيم سعيد، عبد الظاهر السقا، محمد عمارة، هاني رمزي، حسام حسن وابراهيم حسن، عبد الستار صبري وحازم امام، وجنبهم احمد حسن وشاب جديد موهوب محترف بره اسمه احمد حسام ميدو. وايوه هو ده الماتش اللي حسام حسن كان بيخبط رجله في ماسوره الحمام وبيشتمها. يا بنت المتنا هلعب غصب عني، هلعب غصب عنكم. انا مش المباراة كلها تقريبا كانت ماشية في اتجاه مصر، وكنا نستحق نسجل مرة ونسجل التانية ونسجل التالتة، بس للأسف ما كانش في حظ. في كرة في العارضة من ميدو كانت هتحل أزمة كبيرة، وكرة تانية لحسام حسن ما نعرفش ضاعت ازاي. احنا خلصنا الشوط الاول وحاسين ان معمول لنا عمل على الجون ده، طب يمكن منحسن الناحيه دي، تعال نجرب الناحيه التانيه في الشوط التاني. بس المشكله ان المغرب خلاص كانوا قفلوا اكتر، وهنا الفرص قلت من عندنا شويه، وهم كمان حاولوا يبختونا ويخطفوا جون كده ولا حاجه، بس نادر السيد الحمد لله انقذ انفراد وادالنا امل جديد، بس برضه ما عرفناش نسجل. الجوهري هنا كان خرج حازم امام ونزل طارق السعيد، وده تغيير محوري، تقريبا هو نزل عشان يضيع الانفراد ده. حرام عليك يا طارق. اشهر تعليق لمدحت شلبي في تصفيات كاس العالم، الراجل كان هيطلع من هدومه، ده كان ناقص يلطم بسبب الجون اللي ضاع ده. هو بصراحة طول المباراة كان بيزعق ويصوت كده كأنه بيعبر عن الشعب المصري كله ساعتها. بتخلص المباراة 0-0، وهنا التعادل كان عامل زي الخسارة، لأن ده كان أهم ماتش في التصفيات كلها، وهو ده السبب اللي هيندمنا في الآخر. المباراة اللي بعد كده قدام ناميبيا هناك، وللأسف أرضهم وحشة وكان في مطرة، لكن رغم كده كان ماتش سريع قوي، وناميبيا كانوا شادين حيلهم علينا وكأن ده ماتش عمرهم، والأداء بتاعنا ما كانش سامح إن احنا نعمل حاجة للأسف، ولا عارفين نسيطر أو نشكل خطورة، بالعكس هم كانوا أخطر مننا وهددونا كذا مرة لحد ما ضربوا الدفاع وسجلوا هدف أول. بعدها بقى بنبتدي نفوق، ميدو بينشن كورة في القايم، وهنا حلفنا بالتلاتة إن الحظ ما جاش معانا خالص في التصفيات دي. بنرجع نحاول تاني لحد آخر المباراة، حازم إمام بيتلعب له كورة ويبقى انفراد يشوطها بس الحارس يمسكها بكل سهولة.
حسام حسن بعديها قدام الجون الكرة تفلت منه، والحارس بتاعهم ده تحس انه مجنون بيصد اي حاجه وكل حاجه، واحنا المباراه عماله تهرب مننا والوقت بيعدي والجمهور بتاعهم عامل ضغط علينا، ورغم ان الملعب فتح منهم واحده واحده بس برضه مش عارفين نتعادل، والواحد صفر بتاعتهم كانت هتبقى 2 لولا ستر ربنا. وفي اخر دقيقه اخيرا ابراهيم سعيد ربنا بيكرمه وبيسجل هدف، وبنخترق شباك ناميبيا ونهرب من الخساره بتعادل ثالث على التوالي. طب هنكسب امتى طيب يا كابتن جوهري؟ اللي كان مطمنا شويه ان المغرب اتعادلوا هم كمان مع السنغال، يعني كده كلنا قريبين لسه من بعض والفرصه موجوده، بس دخلنا في حسابات من بدري قوي. بنوصل لاخر جوله في الدور الاول مع الجزائر، وهنلاعبهم في استاد القاهره هنا في مصر، ودي حاجه كويسه وفرصه عشان نكسب بقى. قبلها بيوم السنغال اكتسحت ناميبيا، يعني احنا دلوقتي محتاجين نكسب ونبقى متساويين معاهم ومع المغرب، وكده هنخلي رجلينا لسه في المنافسه. طيب تعالوا بقى نشوف ماتش الجزائر الايقوني ده. الاستاد كان مليان وكله كان مستني يفرح، ومع اول 7 دقايق بركات بيسجل اول فرحه. العالم المستدير هوبا جول جول جميل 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 يا سلام. لكن بعد 5 دقايق بالظبط خطأ دفاعي ساذج بيكلفنا التعادل. بنرجع بقى نضغط من تاني عشان نعوض بسرعة، وعدى 5 دقايق وهنا محمد بركات بيعمل تاكلينج تاريخي وبياخد الكرة من مدافع الجزائر ويرفع عينه ويلعبها عرضية مسطرة لعبد الستار صبري، بيقع بس بيلحق نفسه وبيلحق الكرة وبيسجل جون، و2-1 لمصر. بركات اختطف من الزريق وبيلعب كرة رأسية جول جول يا سلام يا عبد الستار يا صبري من الله الرقيق. الماتش ما كانش بيهدى خالص والجزائر كانوا ضاغطين علينا لحد ما سجلوا التعادل تاني وبسبب أخطاء الدفاع المتكررة، والكلام ده كان في الدقيقة 37. بعد دقيقتين بيتحسب لنا فاول على حدود المنطقة وبننفذ لعبة متعودين عليها، عملناها كذا مرة في ماتشات في الفاولات قبل كده بس ما كانتش بتظبط. المرة دي ظبطت وسجلها عبد الظاهر السقا ونبقى 3-2. واتلعبت واتشاطت جول يا سلام يا عبد الظاهر يا سقا يا سلام يا سلام يا سقا يا عبد الظاهر يا سقا تسلم يمينك يا ابني. الشوط الأول خلص بالنتيجة دي، وده كان أكبر إثبات على إنه ماتش من العيار التقيل وصعب تتوقع نهايته، لكن الحمد لله نهايته كانت سعيدة. طارق السعيد بيصالح الجمهور عن ماتش المغرب وبيتعلم من غلطته وبيحط المرة دي جونين أحلى من بعض. جارية حلوة جدا هتيجي وترمي وجري وليد واتحطت جول جول يا صاحبي سلام. وبتخلص المباراة 5-2 لمصر، ونبقى احنا والمغرب والسنغال 6 نقط ومتصدرين المجموعة، والفرق في الأهداف ما بيننا. على أي حال رجعنا كلنا سواسية والفرصة لسه كبيرة جدا، ويعتبر من هنا هتبدأ التصفيات بحق وحقيقي. وفي حاجة هنا نسيت أوضحها، الجوهري في الوقت ده بالذات كان بيمر بتحدي كبير لأنه بدأ يوسع اختياراته في اللعيبة أكتر، لأن في عنصرين مهمين في تشكيلته سابوه ومشيوا. التوأم حسام وإبراهيم بعد ماتش ناميبيا خدوا قرار بالاعتزال الدولي، ورغم محاولات إقناع كتير من الجوهري عشان يرجعهم عن القرار ده وبالذات حسام، لكن ما رضيوش. حسام حسن كان شايف ان مستواه مش زي الاول مع المنتخب، والشعب المصري كله كان بيهاجمه على الفرص السهله اللي كان بيضيعها في التصفيات دي، حس ان جسمه ورجله خانوه في الملعب. لكن على العموم محمود الجوهري هيعرف يقنعه وهيرجعه من الاعتزال الدولي بعدين. الدور التاني من التصفيات بيبدأ والدورة هتلف من تاني، وفي الجولة السادسة يعتبر احنا كنا اوت ومريحين، والسنغال مع الجزائر والمغرب مع ناميبيا، والاتنين اللي بينافسونا بشكل مباشر بيكسبوا الماتشين دول بنفس النتيجة 3-0 لكل واحد، وبيفضلوا متصدرين ب9 نقط ويبعدوا الجزائر تماما من الحسبة، وناميبيا كده كده في المركز الأخير واحنا عارفين من بدري. فدلوقتي مستنين مصر وهنشوف هتعمل ايه في الجولات الجاية. الجولة ال7 مصر والسنغال يعتبر ماتش فرصة للتأهل، الماتش على أرضنا في استاد القاهرة، وعندنا تفاؤل وحماس كبير إن احنا نحقق فوز. الفوز هنا يعتبر ب2، انت هتكسب منتخب بينافسك مباشرة، وقبلها كنا مستنيين الجزائر توقع المغرب حتى عشان فرصتنا تكبر، إنما المغرب بتكسب على أرض الجزائر وبتنفرد بالصدارة ب12 بونت، وكده أملنا إن احنا نركز في ماتشنا وبس، ولازم نكسب عشان نتفادى أي مفاجآت. مباراة السنغال كانت قوية قوي، فيها فرص كتير ومش لاقيين اللي يخلصها، ولا أحمد حسام ميدو بإمكانياته ولا محمد صلاح أبو جريشة بخبرته، لأن دول كانوا المهاجمين اللي بدأ بيهم الجوهري في الماتش. كملنا المباراة وشفنا محاولات من عبد الستار صبري ومحمد بركات، لكن كلها فرص بلا أهداف. أبرز الهجمات في الشوط الأول كانت كورة في القايم الشمال من ميدو، وكأن الحظ مش ناوي صالحنا خالص ومستقصدنا في التصفيات دي بالذات.
وعلى الجانب الآخر السنغال كانوا هيسجلوا جون بسبب كارثة دفاعية، بس هاني رمزي أنقذ الكورة من على خط الجون حرفيا. ما هو مش معقول نضيع كل الفرص دي ونستقبل جون بسبب غفلة ملهاش لازمة. الشوط التاني كان لازم يبقى فيه حلول عشان ما نكررش نفس المعاناة بتاعت ماتش المغرب اللي كان على أرضنا برضه. ويا دوب بندخل الشوط وبنضغط وتيجي ركنية بنلعبها بجملة قصيرة، وده عشان نفك الدفاع عند السنغال شوية. محمد عمارة بيرفع لميدو اللي بيهرب من الرقابة وبيشوط صاروخ بدماغه في الجون أخيرا. 1-0 لمنتخبنا، هدف غالي جدا. طبعا كان صعب نعمل اي حاجة تاني في الماتش بعد الهدف ده، وكل اللي كان في ايدينا نقفل دفاعاتنا عشان نقلل خطورة السنغال اللي ضغطونا وهم خسرانين، وكانوا قادرين يتعادلوا مرة والتانية. بس زي ما الحظ كان وحش واحنا بنضيع، كان حلو وخدمنا واحنا بنحافظ على الكلين شيت بمعجزة. خلص الماتش العصيب بأحلى 3 نقط خدناهم، ومن أصعب منتخب معانا وأكتر منتخب عالي فنيا وبدنيا. احنا خدنا منهم 4 نقط ذهاب وعودة، وكده بيبقى الفرق بيننا وبين المغرب المتصدر 3 نقط بس ده كله ممكن يتدمر لو ما حافظناش في الماتشات اللي جاية. بعد شهر المنتخب كمل تصفيات أفريقيا وضمن التأهل ليها رسميا، وعشان المنافسة كانت أسهل نسبيا فكانت ماتشات كويسة للتحضير قبل ماتش المغرب في تصفيات المونديال. ويجي يوم 30/6/2001 ماتش المغرب المصيري في العاصمة المغربية الرباط، أهم ماتش في الجولة دي، يمكن أهم ماتش في التصفيات كلها. السنغال المرة دي كانت مريحة ومنتظرة النتيجة مننا، يعني دي فرصتنا لتحقيق أي نتيجة إيجابية. المهم إن احنا نوقع المغرب، بس ده مش هيحصل بسهولة. الماتش بدأ والجوهري حاطط نفس الأوراق بخلاف ورقة وحيدة اتغيرت، وهي أحمد صلاح حسني مهاجم تاني جنب ميدو. من أول الماتش كان واضح التوتر من الفرقتين، بس الجمهور كان مشكل ضغط مضاعف علينا، ورغم كده احنا كنا تمام، بنعرف نوصل الكرة كويس وبنعمل فرص. حتى لو مش هنسجل دلوقتي فكان مهم نفرض شخصيتنا في الملعب. بعديها تبادلنا الأدوار والمنتخب المغربي ابتدى تظهر خطورته، لكن بسرعة بيرجع الاستحواذ لينا تاني وبنوصل بأقرب فرصة، أخطر هجمة بس المرة دي بتضيع من عبد الستار صبري. فضلت المناوشات دي لحد أول نص ساعة من المباراة وإحنا كنا أحسن وأخطر، لحد ما تم اغتيالنا بهدف في الدقيقة 32. هدف عالمي من المحترف والأسطورة المغربية متعهد الأهداف العالمية في الشباك المصرية مصطفى حجي. بعديها كان فاضل 10 دقايق وينتهي الشوط الأول. قدمنا محاولات كتير غير ناجحة وبنخلص الشوط بالشكل ده واحنا خسرانين. وفي الشوط التاني بشكل طبيعي بنحاول نكثف الضغط ونسرع اللعب، لكن كل الفرص ما جاتش، وكعادة أي ماتش بره أرضنا ما عندناش لمسة أخيرة تخلص. ويعدوا 90 دقيقة ويصفر الحكم ويعلن خسارة مصر من المغرب، وإكلينيكيا كده بيموت حلم المونديال مرة كمان. ترتيب المجموعة دلوقتي بقى عامل كده: المغرب الأول ب15 نقطة ومصر والسنغال ب9. هو لسه في فرصة بس هي صعبة قوي. الفرصة هنا إن المغرب فاضل لهم ماتش واحد على أرض السنغال، لو خلص تعادل المغرب تتأهل، فهنا السنغال لازم تكسب عشان تدينا فرصة أكبر. بس كده هتبقى في مشكلة تانية، لأن السنغال بعد ماتشهم مع المغرب هيلاعبوا ناميبيا اللي أكيد هيكسبوها بكل سهولة، فبكده السنغال هي اللي تتأهل. فاحنا هنا في موقف كش ملك، يا المغرب تتأهل على طول يا السنغال تعطل المغرب وتتأهل هي. الفرصة الوحيدة اللي ممكن نستغلها إن إحنا نكسب الماتشين اللي عندنا ونحاول نسجل أهداف كتير، على أمل يمكن نتعادل مع السنغال في النقط، ويمكن ساعتها فرق الأهداف يدينا أفضلية. 13 يوليو 2001 مصر وناميبيا في استاد اسكندرية. ماتش كان فرد عضلات، بنقابل فرقة ضعيفة واحنا ما عندناش حاجة نخسرها ومحتاجين نسجل سكور، فكنا بنهاجم بكل قوة. في أول 5 دقايق بس طارق السعيد بيفتتح التسجيل، وبعد نص ساعة بركات بيسجل تاني، وفي آخر الشوط الأول عبد الحميد بسيوني بيسجل هاتريك، وده أسرع هاتريك في تاريخ بطولات أفريقيا كلها، ومن ضمن أسرع الهاتريكات اللي اتسجلت في العالم. 3 أهداف في 117 ثانية فعلية. والغريب إن دي كانت أول وآخر مرة يسجل فيها عبد الحميد بسيوني مع المنتخب، خلص كل مسيرته في ال3-4 دقايق دول. الهاف تايم الأولاني خلص وإحنا 5-0، حلو قوي، أكيد هنحتاج الأهداف دي بعدين، وكنا منتظرين الزيادة كمان في الشوط الثاني. ناميبيا بينزلوا وبيقدروا يسجلوا فينا مرتين، الجون الأولاني كانت غلطة ولخبطة في الدفاع، والجون التاني كوميديا من نادر السيد والدفاع برضه، فما كانش قدامنا غير ان احنا لازم نعوض ونسجل تاني وتالت، احنا في عرض اي جون. طارق السعيد كان مصمم يضايقنا تاني وبيضيع ضربة جزاء، وبعد محاولات كتير خدناهم بقى في اخر ربع ساعة وسجلنا 3 أهداف فوق ال5، بركات وابو جريشة وعبد الستار، وكسبنا 8-2. سجلنا سكور اكتر ما كنا نتخيل ونجحنا في اول مهمة، وبنستعد بقى للي جاي.
وفي اليوم اللي بعده كنا منتظرين السنغال تركن المغرب على جنب، والا ال8 تجوان دول هيبقى ملهمش اي لازمه. اسطوره السنغال الحاج ديوف يحقق الفوز لمنتخبه ويبقي على املنا واملهم. والترتيب كده لسه المغرب الاول ب15 نقطه، بس هم خلصوا ماتشاتهم واحنا والسنغال بعديهم قد بعض 12 نقطه، فلازم نكسب وبعدها نلجأ لفرق الاهداف. وبعد اسبوع يجي الماتشين اللي هيحددوا مصير المتأهل، بيتلعبوا طبعا في نفس التوقيت، السنغال مع ناميبيا بس على ارض ناميبيا. كده كده السنغال اكيد هتفوز، بس جايز ما يعرفوش يسجلوا اهداف كتير، واحنا بنلعب الجزائر عندهم، المكسب من اساسه صعب بس لازم نعملها. فرق الاهداف في اللحظه دي كنا متساويين فيه، بس احنا مسجلين اهداف اكتر، ال8 عملوا شغل برضه، ويمكن هنا عندنا افضليه. نروح لماتش عنابه. من البداية توتر أجواء كالعادة، وبنلعب على أعصابنا ومتعودين نزنق نفسنا في الآخر كل مرة. أول تهديد مباشر لينا كان فاول من ميدو، بيشوطوا بقوة وبتترد من إيد الحارس، بيتابع بعديها أيمن عبد العزيز، تخبط وتروح ل2 لعيبة مصريين جوه ال6 ياردة قدام جون مفتوح مفهوش حارس، واحد بيتزحلق وما يلحقهاش والتاني بيطلعها بره الملعب ومن فوق العارضة، فأغرب فرصة ضائعة في تاريخ تصفياتنا بعد فرصة مجدي طلبة طبعا. ده ميمي الشربيني قال له ساعتها لو جات لك 100 مرة مش هتقدر تطلعها بره كده. والله يا عمارة لو جات لك 100 مرة ما تقدر تطلعها بره. فرصة محمد عمارة لسه موجودة في ذاكرتنا لحد النهاردة، وبتنضم جنب اخواتها الفرص اللي ما تأهلناش بسببها. في الماتش ركزنا قوي ان احنا نطلع من غير ما يتسجل فينا اهداف، اكتر ما نركز ان احنا نسجل ونكسب، وده طبيعي لان الجزائر اصحاب الارض والجمهور، وما ينفعش نتسرع في بداية المباراة لان ده غلط هنتحاسب عليه. بنبص بقى في ماتش السنغال بنلاقيهم كسبانين 2-0 وبيدخلوا التالت كمان، وده في اول 30 دقيقة، ومعنى كده ان احنا لازم نسجل جون والتاني، لان هما بالمنظر ده عدونا بفرق الاهداف. هي نتيجة 1-0 لسه فيها امل لينا، بس اكيد السنغال دول هيسجلوا تاني، فالموضوع كان صعب قوي. بندخل الشوط التاني وعندنا احباط بعض الشيء، بس بنحاول نركز في ماتشنا وبس، واللي يحصل يحصل بقى. صاروخ جزائري يجي في العرض عندنا يخضنا ويقول لنا ان المكسب والتأهل من ارض الجزائر صعب قوي ويا ريت ما نحلمش بيه. بعدها القدر حب يدينا فرصة ويتحسب لنا بيلين بنسجل بيها عن طريق احمد حسام ميدو، 1-0 لمنتخب مصر. لكن بعد الهدف الجمهور الجزائري كان بيهاجم الجهاز الفني المصري وبيهاجموا الحكم على احتساب البيلين دي، وطبعا كل ده بيخرجنا من الماتش وبيصعبوا علينا، والماتش اتوقف شوية حلوين. ولما بيرجع اللعب تاني كان ماتش السنغال شغال اصلا من الاول، فعدى منه شوية وقت ويا دوب بنرجع نلعب، ما بنمسكش كوره وبنحاول نأمن النتيجه وخلاص، ما احنا مش هنعرف نعمل اكتر من كده. بس لقينا الناحيه التانيه السنغال سجلت الرابع والخامس كمان، وطبعا معنى كده ان مكسبنا ده ملوش قيمه دلوقتي، ولازم علينا نسجل جونين تاني على الاقل عشان نعرف نتأهل، وده اكيد شبه مستحيل. واثناء ما كنا زعلانين من ماتش السنغال وبنفكر، لقينا الجزائر بتسجل فينا عشان نبطل تفكير خالص، وبيخلص الماتش 1-1 والسنغال كسبت 5-0. وبكده بيتأهل منتخب السنغال لمونديال 2002، واحنا ال8 تجوان بتوع ناميبيا طلع ملهمش لازمة فعلا. فشل المنتخب المصري في التأهل لكأس العالم للمرة الثالثة على التوالي بعد رحلة تصفيات شاقة جدا وغير موفقة بالمرة. كنت هقول الكرة ظلمتنا جامد عشان الحظ وقف ضدنا كتير، لكنه برضو أنقذنا في أوقات، بس يمكن دي أكتر تصفيات ضيعنا فيها كمية فرص. احنا كنا محتاجين ولو فرصة واحدة، لو واحدة بس ظبطت كان ممكن الدنيا تختلف. إذا كان فرصة حازم قدام السنغال، ولا طارق السعيد وحسام حسن قدام المغرب، ولا فرصة عبد الستار في الرباط، ولا فرصة عمارة قدام الجزائر. ده على كده مدحت شلبي ما كانش ينفع يقول حرام عليك يا طارق لوحده، المفروض نمسك كل لاعب نقول له حرام عليك او حرام عليكم. عشان كده سبت القوس مفتوح في اول الفيديو، لان المفروض اقول حرام عليك يا حازم، وحرام عليك يا طارق، وحرام عليك يا حسام، وحرام عليك يا عمارة، وحرام عليك يا حظ. منتخب محمود الجوهري كان متكامل وعالي قوي على المستوى الفني، يجمع ما بين الخبرة والشباب، المهارة الفردية والجماعية في اللعب. كان ناقصنا بس التوفيق وشوية حظ، والمواجهات كانت صعبة فعلا. على الأقل كنا متوافقين معاهم لحد آخر جولة. وبرضه ده يعلمك حاجة مهمة، وهي إنك ما تضيعش أي نقط من أضعف فرقة معاك في المجموعة، وما تخسرش أي نقط على أرضك، بجانب استغلال أي فرصة تجيلك عشان ما تندمش بعد كده. ويمكن دي أكتر تصفيات كانت واضحة أسبابها وينفع تتعلم منها، ما تعديهاش وخلاص. هي دي تعتبر الأسباب اللي خلتنا نفشل في الصعود لمونديال كوريا واليابان 2002. والجوهري ما اعلنش فشله بعد التصفيات دي، وقرر يكمل عادي ويدخل بالمنتخب أفريقيا 2002 عشان بعدها يكتب نهايته مع المنتخب للأبد. ولو كنت فاكر ان دي كانت اصعب تصفيات نمر بيها، فاهم اي حاجة؟ انت مش فاهم اي حاجة، انت مش فاهم
اي حاجه. يا عيني عليك يا ابني، يا عيني عليك يا ابني، يا عيني عليك يا ابني. فاحب اقول لك لا، ليفل الوحش جاي، ما تقلقش واستنى مني تصفيات مونديال 2006. انا خلصت. لو عجبك الفيديو بقى اعمل لي لايك وقول لي رايك في الكومنتات، وما تنساش تعمل السبسكرايب عشان يجيلك كل جديد. يلا اشوفكم على خير، سلام. السلام عليكم.